يلا. هاي تا منو يلزم؟ يلا والله استاذ شريف. يابا، هاي شنو هي؟ pectoralis major، هاي pectoralis minor، هاي latissimus. latissimus. ولك بعدها بعدها، ما يبين، بعد بعد بعدها بعدها كلش. ما يبين. لك هاي مقرب ولا حطر مو انت تدسها. ما دا يبين مارتن. latissimus dorsi. وين ال latissimus؟ هاي ما ايده مغطيه. يابا، هاي هنا صايرة latissimus dorsi، هاي pectoralis minor، هاي pectoralis major، هاي deltoid، هاي external oblique muscle اللي جاية هيك. هاي هي؟ لا. امشي. بعد. يلا. هاي شنو؟ هاي rectus sheath، هاي هنا recti muscle، وهاي شنو هي؟ ال linea alba. زين، وهنا لزم هي. inguinal ligament. راح اروح زين. طيب، هاي انا صورة inguinal، بويا والله صور inguinal ligament هذول، اقول لك. okay، كمل كمل. زين، هنا نفس الشيء عندنا، هاي شنو؟ pectoralis major، هاي latissimus dorsi، هاي external oblique muscle، هنا قلنا rectus sheath، هاي ال linea alba، هاي مبين منها جزء، ومن هنا عندنا هاي ال viscera، هذا ال peritoneum، هاي اي rectus sheath، هاي كلها تكون هيك arrange. زين، تعال تعال. هاي لا، هاي internal. راح نشوف نفس الشيء، نفس السوالف، pectoralis major، هاي ال latissimus dorsi جوا صاير، هاي هذول شنو؟ external oblique وال rectus sheath نفس الشيء قلنا، وال linea alba، وهنا طبعا عندنا ال inguinal ligament، وهاي ال femoral vessels، femoral artery، femoral vein. okay، بعد شنو عندنا؟ حول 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 حول. لا لا، ما تنفع. okay. هسه هاي اول وحده، هاي ال pectoralis major، هاي اللي هيك جاية. زين، هاي latissimus dorsi عرفناها، هاي هنا بهاي المنطقة يسموها external oblique، هناك الخارجي external oblique، والجوا اللي نشوف fiber هم جاية oblique، internal oblique، والبيناتهم لا، اللي تصير عدله يسموها ال transverse abdominis. okay. هذا. صايرة بعدين اخر شيء، صايرة اخر شيء وعدله، fiber ها عدله، وهنا هاي هم مبينة منها ال external oblique وال latissimus dorsi، مو اي external oblique ولا هاي latissimus dorsi. هذا مفتوح خلاص. هذا شو بي؟ pectoralis major، pectoralis هاي لا، هاي ال minor، هاي minor، هاي major، هاي جزء من ال major، هاي minor، هاي external oblique، هاي كلها، هاي ال intercostal nerves، وهاي ال latissimus dorsi. هاي. ها، عندك هاي ال psoas، وهاي ال iliacus، وهاي ال quadratus lumborum. هاي ال psoas اللي هي اللي تسوي لنا ال wall مال ال posterior wall of the abdomen، psoas، iliacus، وهاي ال quadratus lumborum. هاي. يا هي، شوف هسه هاي مو external oblique؟ هاي تجي هيجي fiber ها صاعد هيجي ال internal oblique، وهاي اعتقد اللي تصير جوا ال transverse abdominis. ها، وعندنا هنا هذا قلنا شنو هو؟ ال inguinal ligament تطلع، وهاي تطلع، هذا شنو هو؟ ال femoral artery، هذا ال femoral vein، وهذا ال femoral nerve. بعد شنو؟ ايه، ثاني واحد. هاي. هسه هاي ال pectoralis major. انا oblique طالعه. وهاي ال pectoralis minor، هاي شوف هاي ال fibers شنو هي؟ هاي مال external oblique، هاي طالعه هنا ال rectus ثلاثة، هاي ال linea alba، وهاي الجاية هيجي ال internal oblique، internal oblique. طلع هاي. هاي external، اي، هاي ال fibers هيجي external، هاي اللي هيجي internal، وجواها ال transverse، وهاي ال rectus. هاي شنو؟ هاي.